السلام عليكم الاخوان، نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير وما خصكم خير. ونهار جديد، réaction جديده. تعرفوا خاوتي، ما فهمتش علاش حنا هما الشعب الوحيد اللي ما عندهمش الحق يفرحوا ولا تكتمل الفرحة ديالهم. البارح واحد تربيه بيوت الرذيلة في ملعب مولاي حسن يقول لهم سمحوا لي على اللفظ، استسمع على اللفظ، غادي اتبول في terrain. ما بغيتش نجوز la vidéo ديالو باش ما نديرلوش اشهار اكثر من اللي راهم شهر، parce que تبارك الله تشهر. ما فهمتش علاش حنا خاصنا هاد التبهدايل وهاد الشوهات، ما خاصش l'action. وانا نقول له منا ربي يهديك. واش هضر واحد اللاعب محيد تريكو في وسط ستاد عند les supporters، نفهم الفرحة و l'hystérie وكيما نقول لك la pression كذا، mais ماشي هكذاك خويا، parce que مهما كان الحال راك تمثل رايه تاع بلاد. وزيدون على ذلك هاد تربيه بيوت الرذيلة ديال المشجع اللي محشم ما كذب. ما فهمتش. كاين des Algériens ما شاء الله اللي راهم عاطين واحد l'image vraiment الله يبارك، vraiment الله يبارك. انا نقولها لكم، داخلين سوق راسهم، اغلبيتهم جاو من فرنسا برزقهم جايين هنايا كذا. mais هاد الخانز هذا، هاد الفايح هدايا، اقسم بالله ما فهمتش واش حبيت تقول par là. ما واش de toute façon على بالي بلي انت في بلادك موالف بالوسخ وموالف بهذاك الشيء. الله يحفظك ان شاء الله. ما فهمتش انايا، تحياتي، ما فهمتش انا التربية ديالك يا تربيه بيوت الرذيلة في terrain في ستاد. كيما نقولوا au lieu de donner une image، au lieu de، ما فهمتش والله ما فهمت اخوتي. على كل حال استسمح على هذا اللفظ، vraiment استسمح على هذا اللفظ، parce que ça ne représente rien les Algériens، باش نتفاهموا. 1, 2, 3, viva l'Algérie! الله يحفظك. فرق ما بين تربية الملوك وما تبقى، والله العظيم. بلاتي parce que راني جايز على ال parking، راني في الخدمة. Donc انا نقول لك تربية بيوت الرذيلة، هذاك الشيء ديروه في بلادك، هذاك الشيء ديروه في بلادك، ما ديروش هنا. هذاك الشيء ديروه في بلادك، parce que اولا وقبل كل شيء هنا راك مشجع لفريق وطني، تمثل رايه تاع بلاد. وهاد الالفاظ هادو ça ne suffit pas. كاع التبهدايل اللي رانا نشوفوا فيهم، ما تزيدش تكمل على بنادم، ما تزيدش تكب النار على الزيت، ما تخليش بنادم وين يهضر عليك. البشر الكفاره. ما والله غير يا خوتي ما فهمتش علاش حنا هما الوحيدين اللي تكون فرحان، بصح لازم تكون حاجة اللي تفرتخ لك الفرحة. داروا un très grand match، c'était un très très grand match. بولبينا ماركا but عالمي à la كريستيانو رونالدو، هادي ما كاش راح ينحيها له. ما نقدرش نحتفلوا كما ايها الناس، ما نقدرش حنا نفرحوا كما ايها الناس. لازم تبهداي، لازم الشوهه. زاد كمل عليها هاد البنادم هذا غادي نديرو في وسط وراهم يشموا في الريحة وكذا. هذيك الريحة اللي يشموا فيها، هذيك اللي انت موالف تشمها في دارك وقدام باباك ويماك، هذيك الريحة انت موالف تشمها في حومتك، ماشي في بلاد كيما المغرب يا الزمر. ما فهمتو، حق ربي ما فهمت اخوتي. بغيت ندير شي فيديو هكا، شي réaction، كون فرحان بخير وعلى خير، كيما نقولوا parce que c'était un match magnifique. Direction مراكش، المنتخب الوطني الجزائري ضد نيجيريا. نعاودوا نعيشوا les souvenirs تاع 2019. ما على باليش انا تهضر حاجة positive، لكن لازم تشوف تربيه بيوت الرذيلة داخل الصطاد. راح ندير وراح نفعل، مش حساب لك زريبه ولا ما على بالكش بلي هذيك الهضرة اللي كنت تهضر فيها وهذيك الفعلة اللي درتها قانونيا تتحاسب عليها. تعرف واش معناتها dégradation de biens d'autrui؟ دخل جوجل وكتب dégradation de biens d'autrui وفهم. البنادم فهم. بركة متبهدايل وبركة مشوها، بركة متبهدايل يا عباد الله وبركة مشوها. C'est bon، y en a marre، والله غير بزاف. خلونا نجوزو هاد la CAN ما تبقى منها avec une ambiance و avec une humeur positive. الله يرحم على والديكم، الله يستركم. ما بغيتش نجوز l'image ديالو، والله ما بغيت نشهرو، والله ما بغيت نشهرو. مازال عندي شي شوية ديال الرحمة، وحق ربي ما بغيت نشهر. ربي يهدينا وخلاص. كانت هذه réaction خفيفة ظريفه. على هذا البنادم اللي ليا انا بدون اخلاق وناقص تربيه. و de base même ولا ما درتهاش، كي دير فيديو تهضر هذوك الالفاظ، كاين الناس يشوفوك، كاين نسا يشوفوك، كاين دراري صغار يشوفوك، كاين un public يشوفك، aussi minimum qu'il soit، mais كاين un public يشوفك. لا حول ولا قوة الا بالله. هذا ما كان. 1.5 مليون، مبروك للمنتخب الجزائري الفوز ديالو، الفوز ديالنا البارح على les Congolais. Hard luck pour la République démocratique du Congo. درتو vous avez fait un beau match, vous avez tenu, c'était un match exceptionnel، mais dans le monde du football، il faut un gagnant، il faut un perdant. Et spécial dédicace aux supporters invertébrés connus congolais qui représentent une nationalité plus qu'historique، c'est Patrice Lumumba. Donc rien à dire. Vraiment un big up pour vous، monsieur، et un très très grand respect de la part d'un citoyen algérien qui réside au Maroc. Ce n'est que du faut laisser une belle image، faut laisser une atmosphère footballistique et une atmosphère sportive. Donc vraiment, chapeau bas pour vous. Votre posture durant 90 minutes n'est pas évidente. Vous l'avez fait durant tous les matchs de votre équipe nationale et on peut que vous tirer un grand chapeau par rapport à ça. Chapeau bas. عاشت المملكة المغربية ملكا، شعبا ووطنا. 1 2 3، viva l'Algérie. نلتقي في نهار جديد ونتمنى في réaction جديدة، واحد ال réaction اللي تكون زينة. تهلاو ليا في روحتكم، أحبكم في الله. نلتقي في نهار جديد وفي réaction جديدة، et pourquoi pas نهار الجمعة بإذن الله في مباراة المنتخب الجزائري، المنتخب المغربي ضد الكاميرون باذن الله وبجهد الله. تهلاو ليا في روحتكم. اللي مازال ما دار subscribe يبرك عليها. احبكم في الله، سلام.